السلام عليكم. بالنسبة لليوم غنشوفو كيفاش نخدمو على الكوميول سوم اي دوطر فونكسيون في ليكسل. غنبداو بالتمرين الأول. التمرين الأول exercice نيميرو 1 اللي فيه كوميول اي سوم. بالنسبة لي كونسين اللي عندنا هي لا سيزي du tableau. Deuxièmement, mettre la mise en forme du tableau, c'est-à-dire bordure et motif. Troisièmement, saisir le titre et le centrer, effectuer les calculs et sauvegarder le classeur. عندنا هنا انا ديجا درت لا سيزي كما تلاحظوا هنا. هذا هو الطابلو ديالنا فيه لو تيتر ديالنا رياليزي ان كومول دون ليكسل. فوالا كنسونطري هنا لو تيتر ديالي، من بعد كنمشي سيزي لي دوني ديال الطابلو. فوالا كنحاول انني نسونطري هاد لي دوني ديالي. هنا نجي هنا سونطريهم وندير لا ميزون فورم. مثلا عندي هنا بريفيزيون مونشويل، انا عندنا رياليزي مونشويل، وهنا طلبوا مني كالكولي بريفيزيون كومول اي هنا نحسب و بيان كالكولي رياليزي كومول. الوغ باش انني نحسب بعد ما ندير لا كرياسيون ولا ميزون فورم ديال الطابلو كيما عندي في لو تيتر عندي سوم كومول اي سوم. الوغ كنجي لهنا في هاد كومول اي سوم، بعد ما كتكون عندي بحال هكا سو فورم دي لين. لاحظوا معايا هنا بدا كيما كانت، كنجي بحال هكا كنسيليكسيوني هاد لي لين هادو، كنجي هنا عند فيزيوني اي سونطري باش عندي تكون عندي سو فورم سيري وحده. كذلك هنا كنمشي عند رياليزي كومول، كنسيليكسيوني من جونفي حتى لديسمبر ونجي هنا فيزيوني اي سونطري باش تولي عندي هنا سيري وحده. كنجي لهنا، لاحظوا معايا كنجي لهنا كنطابي لا كوموند ايكال سوم. خلاص فونكسيون سوم مطلوب عندي هنا هنا بريفيزيون كومول، يعني مجموعه ديال لي بريفيزيون مونشين اللي عندي هنا. الوغ كندير ايكال فونكسيون سوم. الوغ كنسيليكسيوني من جونفي حتى لفيفريي هكا هاد لي بريفيزيون عندنا مونسيوال، وكنفاليد بار اونطري. عطاني هنا لي بريفيزيون انا كومول، كنزيد ليها في لاطاي. من جهه نفس الشيء هنا في رياليزي كومول ايكال الوغ سوم. نختار لا فونكسيون ديالي سوم ونجي لهنا ونسيليكسيوني من عندي غا جونفيي و حتى لماي. فهاد رياليزي كومول عندي غالب من جونفيي حتى لافريل او بيان ماي. الوغ ندير اونطري. لاحظتوا معايا كيعطيني هنا الوغ رياليزي كومول ديال لو موا جونفيي فيفريي مارس الوغ افريل اي ماي. كنجي لهنا كنزيد في لاطاي ديال لو شيفر اللي عندي ولا النومبر اللي عندي. لاحظتوا معايا هنا انا درت الكومول ديال لي بريفيزيون مونسيوال اي كومول ديال رياليزي مونسيوال. انا نجي لهنا نسميه باغ اكزومبل الوغ exercice 1 et validé par entrée. بالنسبة للتمرين الثاني، التمرين الثاني تا هو فيه الصام اي لا ميزون فورم. الكونسين اللي يطلبوا منا هو سيزير لو تابلو، mettre la mise en forme du tableau, bordure et motif كما عندنا في التمرين الأول. saisir le titre et le centrer, effectuer les calculs et sauvegarder le classeur. ملي غنسالي غنحاول نسوفغاردي الكلاسور ديالي من هنا، لحقاش انا ديجا درت الكلاسور ديالي سميتو كوريجي. الوغ كوريجي دي سيري دي زيكزارسيس اكسل. لاحظوا معايا هنا من بعد ما درت لا سيزي ديال تي بي ديالي، بعد ما زدت طابلو سميتو لا فوتو اي لو تيتر ديالي، عندي هنا مطلوب مني نحسب التوتال بار فا، وهنا غنحسب توتال بار ريجيون، وهنا كذلك غنحسب بار ريجيون، وكذلك غنحسب هنا التوتال بار فام. الوغ هنا التوتال بار فام مثلا دو بوا توجور سي لا فونكسيون ايكال سوم. نبدا بايكال باش نغوت لا فونكسيون سوم، نختارها دوبل كليك عليها ونجي لهنا ونسيليكسيوني هاد لا فام دو بوا انا اللي عندها ليبر على اف اي فورماج، وندير اون برودوي دو لا فام وندير اونطري. هو عطاني هنا 6668.98.38. انا من غنسالي غندير هو كوبيي فورمول ديالي حتى لهنا باش يحسب ليا حتى
la somme ديال la fin du rang et du pont. فوالا واحد معايا هنا كنجي لهنا كنحاول انني ندير الكرا. دابا غنجي لهنا غنحاول انني نحسب بار ريجيون. غندير ايكال سوم. غنختار سوم من بعد سوم انا دوبل كليك ونختار السوم ديال لي ها وندير اونطري. انا غنسالي غنجي لهنا وندير ريكوبيي لا فورمول حتى لهنا برودوي ونجي لهنا ونردها اون غرام. عرفتو معايا هنا درت هنا بار فال وهنا بار ريجيون لا فونكسيون سوم. هنا غنجي لهنا عاوتاني نفس الشيء ايكال سوم دوبل كليك ونختار alors la fin depuis voilà ندير اونطري ونجي لهنا لا فان د لا سيلول وندير ريكوبيي لا فورمول بحال هكا. لا ما نحتاج انني نعاود لا فورمول صافي غير كندير لا فورمول في ليطاب الاولى كنمشي كندير ريكوبيي لا فورمول. كنجي لك ثاني هنا نفس الشيء بار ريجيون ايكال سوم ونختار لي هنا فوالا اونطري نمشي عاوتاني لهنا ونجليسي على لي زوتر او بيان recopier la formule pour les autres colonnes. ندردها اون غرام كذلك هنا ردها اون غرام. فوالا كما كتلاحظوا معايا هنا نحيد هذه. كما كتلاحظوا انني درت لا سام نهار ديال لو فال على لا فونكسيون سام. سيت ريفيزيون على لي فونكسيون. كنجي لهنا ونحاول انني دوبل كليك نسميه اكزرسيس alors 2 وندير اونطري. ومن بعد نسجل الكلاسور ديالي كنمشي هنا عند فيشي فوالا وكندير اونغيستري فوالا وكنسميه كنعطيه السميه ديجا انا درت ليه السميه كوريجي باغ اكزومبل لي سيري دو اكسل. alors شفنا دابا التمرين الاول اللي هو هذا في لا réalisation de cumul dans l'Excel. الثاني في كذلك cumul او bien somme et mise en forme. يبقى لنا التمرين الثالث حتى هو فيه somme et la mise en forme. فيه نفس الشيء consigne ou premièrement saisir le tableau, deuxièmement c'est de mettre en forme le tableau et de saisir le titre, effectuer les calculs et sauvegarder le classeur. alors déjà درت هنا نفس الشيء هنا كنمشي نجوستيفي ou bien fusionner les cellules باش يعطيني الطابلو يعطيني تيتر واحد بالنسبه للطابلو ديالي كامل. غير هنا شنو عندي كذلك التوتال بار بيي نحسب التوتال بار بيي ونحسب التوتال دوروب. كذلك هنا غنمشي نحسب التوتال ديال على لي بيي المغربين او توتال افريك. نفس الشيء عندي هنا توتال بار بيي باغ اكزومبل فرنسا توجور لا فونكسيون سوم ايكال سوم. فوالا من بعد ما ندير دوبل كليك نختارها كنجي لهنا ندير لا سيليكسيون ديال هاد الوغ لي شيفر اللي عندي من جونفي حتى لجوان بالنسبه ل بيي فرنسا وندير اونطري واحد معايا هنا ونجي لهنا. من بعد ما كندير اونطري كنحاول ندير ريكوبيي الوغ لا فورمول بور لي زوتر لين. غنزيد في لا تاي. انا غنجي لهنا عاوتاني غنحسب توتال دوروب بور لو موا دو جونفي ايكال somme. On sélectionne alors la colonne اللي فيها janvier بالنسبة pays France Italie Espagne et Allemagne. voilà ندير entrée. بعد ما نسالي نحاول نجي نجليسي pour les autres colonnes recopier la formule. انا نفس الشيء غنمشي دابا هنا وغنحسب بالنسبة للمغرب égal somme. on sélectionne هنا les cellules ديال pays algérien de janvier jusqu'au juin et validé par entrée. نجي لهنا نمشي la fin de la cellule وندير recopier غنجليسي vers le bas pour recopier la formule. فوالا نحاول نزيد في la taille. كذلك هنا total d'Afrique pour chaque mois on a égal 100 double clic ونختار هادي 3
payé pour le mois de janvier est validé par entrée. نجي لهنا وندير recopier formule pour les autres mois. نحاول نزيد ليها هنا فاش في لا تايل. نحاول باش نقاد الشيفر ديالي ندير دو شيفر ابل لا فيرغول. فوالا سيليكسيوني نمشي عند هنا سيباراتور. لا شفتو لاحظتو معايا هنا في لي دياز انا سي با ايرور مي سولمون مونك ديسباس. نحاول نسيليكسيوني هاد لي كولون اللي فيهم هاد لي دياز من الفوق بحال هكا حتى لهنا ونجي هنا لا فان باغ اكزومبل ديال لا كولون جي ونحاول نجليسي شويه اولا كندير دوبل كليك كيف انا كذلك نجي هنا نحاول انا نزيد دو شيفر ابل فيرغول وكذلك هنا دو شيفر ابل فيرغول. فوالا انا نجي لهنا ونسجل لي في الفاي ديالي بار لو نون اكزرسيس 3 اي فاليدي بار اونطري. درت لا موديفيكاسيون على الكلاسور ديالي اوتوماتيكمون خصني نسجل هاد لا موديفيكاسيون. انا سميت غير لافاي ديالي باش نسجل الكلاسور ديالي كنجي هنا عند ديسكات ونبرك على الديسكات اولا بار لا توش ولا لا كومبينيزون دو توش كونترول اس. كونترول اس. لاحظوا معايا نجي في التمرين الاول نحاول نعطي دو شيفر ابل فيرغول. نجي لهنا ثاني دو شيفر ابل فيرغول كنمشي عند نومبر سيباراتور. نمشي عند اكزرسيس نيميرو 2 ديجا عندي هنا مزيان ومن ثاني ندير كونترول اس. فوالا لاحظوا معايا هنا بالنسبه لي 3 اكزرسيس. نشوفوا نحبسوا حد هنا باش حتى الاصدقاء ديالكم تا هما يديروا لا رياليزاسيون ديال تي بي.